سيادنا، السلام عليكم. كنقدموا لكم شقه اللي هي شوكه كتواجد في التجزئة ديال اليونس مهديه مدينة القنيطره. بالنسبة لهاد العمارة سيادنا فيها ثلاثة ديال الطوابق، كل طابق فيه ثلاثة ديال الشقق، يعني المجموع ديال الشقق لهاد العمارة هادي هما 9 ديال الشقق. والاشارة سيادنا بالنسبة لهاد الشقة هادي راه فيها ثلاثة ديال الغرف، وكما قلت لكم راها شوكه. كندخلوا سيادنا مع l'entrée كنلقاو الصالون اللي هو bien décoré كما كتشوفوا كلشي على عينيكم. بالنسبة لل peinture اللي كاينه في الحيوط ستيلا صباغه خيال. اذا كما قلت لكم سيادنا كندخلوا كنلقاو الصالون، حداه كنلقاو cuisine اللي هي équipée des trios اللي فيه la plaque وال four و la hotte، وكاين واحد ال séjour اللي هو كبير تبارك الله، تقدر دير فيه واحد salle à manger او يداروا des canapés على حسب كل واحد وشنو يبغي يدير. بالنسبة لل cuisine كما قلت لكم راه équipée فيها la plaque وال four و la hotte. بالنسبة لل faïence ديالها de meilleure qualité، les placards راه دايزين بال MDF، وتبارك الله la cuisine راه جات مفوجه. بالنسبة les couleurs اللي كاينين في ال cuisine راها كتكبرها تبارك الله رغم انها كبيرة. كما قلت لكم فيها salon، cuisine équipée، séjour، 3 chambres. بالنسبة la chambre à coucher راه عنده الحمام ديالو زائد البالكون اللي تا هو كيطل على الشارع. لحقا الشوكة بالنسبة للسراجم ديالها كاملين على la façade. بالنسبة سيادنا المساحة الاجمالية ديال هاد الشقة هادي هي 94 متر مربع، وبالنسبة للثمن سيادنا هو 56 مليون. والاشارة هاد الشقة هادي راه متوفرين فيها الشروط ديال الدعم. بالنسبة تبارك الله les plafonds راه دايزين ب LED وب les spots كما كتشوفوا كلشي على عينيكم. les chambres كاملين راه دايزين بال peinture ستيلا couleur اللي هو زوين تبارك الله، يعني كيفتح الدار وكيكبرها رغم انها كبيرة تبارك الله. الالوان ديال الدار كاملة مفتحين باش الدار تبارك الله رغم انها كبيرة كتزيد تكبر. الغرفة الاولى فيها ال décoration كما كتشوفوا كلشي على عينيكم. كنلقاو الحمام الرئيسي اللي هو تا هو كبير. كنلقاو الغرفة الثانية هي هذه، وبالنسبة للغرفة الثالثة اللي هي غرفة النوم عندها الحمام ديالها. بالنسبة كما قلت لكم هاد الشقة راه كتواجد التجزئة ديال اليونس مهديه 2 مدينة القنيطره، قريبه لجميع المرافق اللي هي ضرورية، قريبه للمسجد بزاف، قريبه للمدارس الخاصة، اي حاجة اللي هي مهمة قريبه لهاد الشقة هادي. بالنسبة لغرفة النوم تبارك الله راه bien décorée كما كتشوفوا كلشي على عينيكم، وهي اللي عندها البالكون اللي كيطلع على الشارع زائد الحمام ديالها والبلاكار. اذا السيادة كما قلت لكم كتواجد بالتجزئه ديال اليونس مهديه 2 مدينة القنيطره، كتواجد في الطابق الثالث، فيها الشروط ديال الدعم، الثمن ديالها هو 56، المساحة ديالها 94 متر مربع. اي اشارة ومعلومه سيادنا يمكن لكم تواصلوا معنا عبر الهاتف او الواتساب. مرحبا بكم، السلام عليكم.